واش اخي، واش عندنا زميلي بختي؟ اللوطو ما بغاش تنوض، عيط لنا السيد. ايوه. راهي تضرب ما تنوضش. ما تنوضش. جابوا سكانير. جابوا. ايوا واش قال لهم؟ قال لك جا سكانير، قال لي capteur. Capteur PMH. تاع ال vilebrequin. ايوا انت ضربت démarreur؟ ضرب démarreur والو. ايوا واش الحل تاعو؟ راني قارع في ال dépannage، طلعها لي للكراج. هي هذه هي خوتي، Foton، la terre des mélodies، ارض الموسيقى والعلم لله. هيا ستيف ستيف ستيف، هيا ستيف، بلاش مخلعين، هيا ستيف. عاودوا لها الموتير. شحال سيمانه بختي؟ سيمانه جاي ينوض ما بغاش ينوض، و la chaîne distribution جاية كاع من هيه، تقلع كاع الموتير في هاد السخانه. ها شفت خويا ال mécanicien واش راهي قاسي، غادي يقلع كاع الموتير باش يشوف la chaîne distribution هي الاولى. شوفوا خوتي، هذه la pompe à vide، اللي ما يعرفش pompe à vide هذه تاع ال frein. زميلي قال لكم اللي يستهزأ ال frein، شوفوا واش دير هذه la pompe à vide. هاي c'est bon. السلام عليكم خوتي. روح. بسم بسم الله. مع ابراهيم بان. ها هو. غادي نوروكم المشكل تاع هذا الموتير فوطون. هو فيدنا اخي، قول لنا. هذا ال pignon هذا فيه كلافيطه، دوك نوريكم. هذا فيه كلافيطه. اقعد شوف كيما راك، وهكا كيشوفوها. هذا فيه كلافيطه وهذا ما فيهش، هذا يدور. هو. وهذا منين تركبه؟ دوك نقول لكم المشكل تاع هذا الموتور. الانسان من يشوف ال frein عنده قساح ما يستهزاش. قلنا لهم في الاولى ها. خاطرش هذا هذا خبره. ال compresseur، la pompe à vide هي اللي دارت له كلشي هنا. وراه خاسر خسارة كبيرة هذا خوتي، هذا دار révision، عاود كل شيء جديد، ها هو عاود حط هذا الموتور. راه خاسر عليه 25 مليون مصروف. ايوا. وزيد تاني هذا المصروف تاع الشكيل هذا واه. غادي ينقام له في 7 ملايين 8 ملايين. من بعد نوريكم ال servo، ال servo كي يقسح ال servo، ال pédale تقسح، ال pompe à vide روح direct ال pompe à vide. شوف هذا اللي ما عندهش l'outil ي soupape، هاي لهنا يدور، ها هنا ال vilebrequin راه مكالي، هي normalement l'outil تاعو. اروح تشوف لنا بان. عنده l'outillage خاوتي، عندهم تاع ال calage، كل سيارة وعندها l'outillage تاعها. وهنا l'enduit 11 قعدت نسقم فيها، ها هي لا شوف وين يطيح، ها شوف ها ولا هذا هو ال calage تاعك وزير. ها هي البركة. هذا هو ال calage. ها هي البركة، شوف مليح خويا، ها شوف البركة كيفاش راها. هي ما يحوش هنايا، هنايا ما تحوش. تسمى l'outillage و ça y est. هنا ما l'outillage. تحوش هنا ابراهيم. صح، انا اللي غلطتك، لا سمح لي. خاطرش هنا هذا فيه هذا ال pignon هذا تاع السلسلة الدخلاني هذا، دوك نفهمك باش يفهموا. ها شوف غادي نرخف هنا دروك، غادي يكون تدور يدور، شوف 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 راك فاهم. دروك هذا هنا باش يقرا. تما العفسه. يقلك هنا العفسه، هنا كون ما طيحهاش هاك l'auto ما تقلعش. ما تقلعلاش. ايوا مسمى هذاك يسموه la pompe à vide تجي من هنا. La pompe à vide تجي منه. هذه جابوها؟ هي بلاصتها. جابوها. غادي يصيفطوها لنا من العلمه ان شاء الله. صحيح، غد حط هنا. ولا ما غد. سمعت هذا وراه. ايوا راكم تشوفوا. عاود. كان انتقالي على بالك النهار الاول. ها هي خاوتي، قال لك هذا عصات له pédale تاع ال frein، راكم تشوفوا فيها راه مليحه دروك. كي حصات له pédale ما داهاش فيها، كي كمل هذه هي واش صرا، تكسرت هذيك la pompe à vide. هاي هذه قلنا تاع la pompe à vide هذه، ايوا هذه اللي تهرس، ها راها مهرسه. كوينست la brake cam. كوينست la brake cam، شوفوا واش دارت. كسرت les doigts، هذو هما les doigts، هاي هذه صحيحه وهذو اللي مكسرين. ها شفت يا اخي تستهزأ انت تقول الفرانات خاطئ، بصح يا اخي ها احنا رانا في 2015 ولا 2016، شو الناس 2016 شو واش داروا، رانا 2025 دركا. هذو السيارات دركا الحديثه clignotant يحبس لك الموتير اخي، باش يكون في علمك. كيما في فولكسواغن clignotant، انا clignotant خطره ما لقاولهاش الحل، هو غير clignotant متوشي. كي حصات ال pédale تاع ال frein لو كان حبس ما يوقعش هكا الموتير معلق. ها.